اتخيل تلعب game PUBG بدون اي سلاح. هلا والله شباب، يعني مثل ما سمعتوا ببداية المقطع، العب game بس ممنوع اخذ اي سلاح، فقط مسدس. لا تعرفون يعني صعبة افوز ال game، هو مو الا افوز، اخذ المراكز الثلاثة الاولى، يعني لو المركز الثالث لو الثاني لو الاول. يلا يا الله يا الله. السلام عليكم. مسدس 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 مسدس، وين وين مسدس مسدس مسدس. لا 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 لا، مسدس هاي مسدس هاي مسدس مسدس، ماكو مسدس. وين القنابل؟ وين؟ يما عيني يما عيني يما عيني. دور على مسدس ما طبعا. اي ماكو يا ما ما سلاح، ما اريد اي مسدس. لا ماكو. يما يما يما، bot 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 ثاني bot. وين الله عنده مسدس؟ ما عنده. انا وين هذا ال bot؟ يما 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 يما، يلا مسدس، اريد مسدس. طبعا نزلت ليفيك لان على مود الفيديو هاي انا لا اسوي انا كان نويت. اريد مسدس، ما في الله ماكو. يعني احاول ما اموت، اذا اموت انتهت ال game هاي. اسمع حبيبتي ولي. القرآن ماكو. اروح انتحر، انا اروح استعمل وياهم نيدات هاي knife، من اروح لهم بال knife، بال knife اروح لهم والله، بال knife اطيحهم والله. اروح لهم بالسياره بالماطور تيت تيت. يا الله يا الله يا الله، هل من مبارز؟ يوم هم لا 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 الله بعد الله. يلا شباب، احنا وصلنا لنهايه الفيديو. اذا عجبكم والله لا تنسوا يعني like والاشتراك. وليس احبكم هوايه في الله.